السلام عليكم اخواتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال هذا النهار. نبداو كيف العادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وعواشركم مبروكه. ان شاء الله يدخل عليكم سيدنا رمضان بالصحة والسلامة وباش ما كتمناو ان شاء الله يا رب. هاد النهار البنات كما كتشوفوا كنت صايمه. البنات حاولوا تصوموا هاد الايام، راهم زوينين، بنادم هكا يدي فيهم الاجر. صافي البنات كنت صايمه كما كتشوفوا هاد النهار. انا الصراحة البنات دخلت حتى ل4 د العشية، 4 ولا 4:30 هكذاك، والله الا عاد دخلت. صافي دزت نيشان هنا ان شاء الله غنصايب واحد ال flan. صافي البنات كما شفتوا درت ال flan، درت الحليب، درت عليه ال flan عندي ما فيه السكر، زدت معاه 2 معالق ديال السكر سنيده. صافي ورديتو تما كي ايفيض. وهنايا شديت هذا ال moule الطويل ديالي، درت فيه داك ال crème caramel من التحت بحال هاد الشكل هذا، وغادي نخوي ان شاء الله فيه داك ال flan. صافي تما البنات درت عندي شوية ديال الخيزو وبطاطا مقطعين هكا صغار، درتهم يتسلقوا في شوية ديال الماء والملحه. غادي ندير البنات واحد الفطير هكا اللي صغير ساهل وبسيط صراحة، ما فيهش هكا شي قوة. هذا حاولت ندخل هاد النهار هي هكا خضيره، وهذا حيدت شوية دوك المعجنات، الحريره كان déjà باقا عندي. صافي هنا درت واحد الشليضه كما كتشوفوا، درت واحد شوية ديال les pâtes كيتسلقوا. هنا البنات درت غادي ندير واحد الطويجين ديال الكبده مشرمله البنات على الطريقة ديالي البنات، تيجي غزال. عندي شوية ديال الشرموله كما شفتوا معايا، درت معاها شوية ديال زيت البلدية، بصيله عندي مشلضه رقيقه البنات غادي نحك عليها شوية ديال الثومه، وغادي نخليه يتشحر مزيان. هادشي يتشحر مع العطريه. صافي البنات واحد الفطيره البنات والله الا جا غزال وساهل ومشبع. فاش نقول لكم هكا فطور مشبع وهكا صحي، فيه هكا خضيره، فيه طويجين، فيه شحال من حاجة هكا، يعني كتشبعي. صافي البنات والعصير ما نكذبش عليكم ما درتوش حتى قربات تقريبا تودن، بقات لها شي ربع ساعة هكاك. عاد نط درت شوية ديال قرت هكا واحد الحامضه وواحد الفريزه. صافي وطحنتهم مع الماء كما شفتوا في الفيديو اللي قبل، داكشي علاش ما شاركتوش معكم في هذا الفيديو. صافي هنا البنات درت شوية تحميره، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الكمون، هي شوية الكمون البنات باش ما تيمررش، شوية ديال البزار. صافي البنات غادي نخليها تشحر مزيان كما كتشوفوا معايا. صافي هنا من بعد ما تشحرات مزيان غادي ناخذ ديك الكبده ديالي البنات، قطعتها هكا طريفات صغار. صافي وغادي نخليها ان شاء الله طيب معاها. صافي البنات وهذا اختي هو الفطير ديالي، ساهل وبسيط ما فيهش قوة تعقيدات. صافي هنا الشليضه ديالي كما كتشوفوا درت لها شوية ديال الربيع، راه شاركتها معكم بنات صراحة، والمقطع ما عرفتش لقيتو تمسح ليا. درت شوية ديال القزبور، عفوا المعدنوس، وشوية ديال البزار ومليحه وشوية ديال الزيت البلدية. صافي وخلطت هذيك الخيزو وبطاطا كما كتشوفوا معايا. صافي والمقارونيه خلاص درت لها حتى هي شوية ديال البزار وشوية ديال المليحه وشوية ديال الزيت والخل. الطون صراحة صيفط بنتي الحانوت ما لقيتوش، صافي اكتفيت بها هكاك، شوية ديال ال tranche ديال المطيشه. صافي البنات هادشي اللي كاين. صافي كما كتشوفوا الطواجين ديالي، الحريره راه كنت دايرها كتسخن اختي، الحليبه والزهر كما كنقول لكم ما نقدرش نستغنى عليها، وتميرات وكويز ديال اتاي. ال flan ديالي راه مازال البنات ما قلبتوش، الصراحة قلت يقدر ما ياكلوه ليش نخليه يبرد مزيان حتى العشاء. وتما البريوش كان باقي لي حتى هو حطيته لهم. صافي منو البنات داروا معايا كاسكروت، منو هكا عشاء صافي في نوبه. صافي البنات هنا من بعد ما ان شاء الله فطرت كما كتشوفوا غادي خرجت البنات هكا، مشيت لاسواق السلام، لا عفوا ماشي اسواق السلام، مرجان. مشيت لمرجان هكا نتقدى شي لعيبات هكذا كانوا خاصيني صراحة. البنات دايرين promotion غزال غزال والله الا هكا اللي تبغي البنات تقدى تمشي هكا دابا المرجان راه فيه promotion واعر، في المويعنات، في المهم تبارك الله في كلشي دايرين promotion، كلشي فيه promotion. يلا البنات المهم نخليكم معايا في هذه الجولة. صافي هنا البنات كما كتشوفوا معايا ساليت الدويره ديالي. صافي خرجت اختي كما كتشوفوا، راني حاولت البنات نصور لكم هكا كل حاجة والثمن ديالها. المهم كاين promotion زوين. الا كنتي اختي اول مرة كتشوفي القناة ديالي كنقول لك مرحبا بك والف مرحبا، اشتركي في القناة ان شاء الله باش توصلي بكل جديد ديالي. واكيد الا عجبتك القناة خلي لي واحد ال like وواحد ال commentaire فضلا وليس امرا. كنقول لكم شكرا لكم كاملين بنات اللي متبعيني، شكرا لكم كاملين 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 وحده وحده. صافي هنا البنات كما كتشوفوا رجعت اختي غنشارك معكم المشتريات اللي خديت. هنا البنات كنت خديت هاد الشبيكه هكا، راكم عارفين نقدر ندير فيها، نغسل فيها ال dessert، نقدر نستعملها هكا بزاف ديال. خديتها كما قلت لكم البنات ب 13 درهم، هكا كتستعمليها بزاف، تغسلي فيها خضيرات شحال من خضرات، هكا تقطري فيها شحال من حاجة. المهم عندها عده استعمالات. هنا البنات كنت حيدت الصراحة باش ما نكذبش عليكم هذوك البانيوات كاملين اللي كانوا عندي وهذا. صافي شريت وحيدين اخرين وحاولت نشري هاد النوبة كلشي ابيض باش نبقى غادية كلشي يكون عندي ابيض. خديت البنات هنايا هاد البانيويات هما دايرين قولوا 20 درهم، فيهم 5 ديال البانيويات من الصغير حتى للكبير. هكا راكم عارفين البنات ينفعوا، دايرين 20 درهم. صراحة كنت كما قلت لكم promotion كاين زوين في كلشي، كلشي تبارك الله فيه promotion. صافي البنات هنا كما كتشوفوا صحيحين البنات، والله الا البلاستيك ديالهم صحيح، ماشي زعما داك البلاستيك اللي هكا دغيا دغيا. انا راه كنديرو معكم قلت لكم بلا راه زعما البلاستيك ديالو صحيح. صافي البنات وكنت خديت الدرا خلاص وداك الشيء راه السقاطه البنات والله الا كلاوها وليداتي في الطريق. باقي حتى ما وصلنا للدار، راكم عارفين الوليدات ما كيقدوش يصبروا على هذا. صافي خليتهم على خاطرهم. صافي البنات وكنت خديت كما شفتوا هاد بوينيو تا هو منو شبيكه. هنا كنت خديت ال flan فوق ما كنمشي الصراحة كما قلت لكم البنات كناخذ داك ال flan كيعجبني، تناخذو تنجيبو زعما من تما، هو اللي نيت درت معكم هاد النهار في الفطور نفسه زعما. هنا البنات كنت خديت هادو دايرين لهم 7 دراهم الوحدة، زوينين البنات هكا تا هما الصراحة عندهم عده استعمالات. ومنين لقيتهم قلت خلينا ناخذ هاد الربعه، وان شاء الله الا وليت نقدر نزيد شي جويجات. صراحة ما كنتش غادا عواله عليهم باش ما نكذبش عليكم، هي منين صادفتهم خديتهم وصافي. المهم اختي مشترياتي بسيطة البنات كما كتعرفوا، انا القناة ديالي بسيطة، كنشارك معكم اختي البساطة ديالي كيف ما كندوز النهار ديالي كنشارك معكم، ما كنتصنع ما كان زعما ما كنحاول داكشي اللي كنديرو في دويرتي البنات كنشاركو معكم زعما بهذا. ما تنبغيش زعما هكا نتصنع ولا شي حاجة يعني باش نصور واحد الفيديو اللي واو باش يعني عادي داكشي البنات. حنا ولاد الشعب كنا سواسية، كنا بحال بحال الحمد لله. كنشارك معكم داكشي كما قلت لكم بسيط اللي كنشري. كما شفتوا هذيك السويكه كنت خديتها دايرة 25 درهم البنات، زويونه حتى هي، منها بوينيو منها صفايه هكا كتتقلبي. كاين شي نوبات والله الا كيتهرق لك كلشي في لافابو بحال هكا، حسن تصفي فيها ما كتخافيش هكا طيح لك يعني، واخا كتقلبيه راه الشبيكه كتشد كلشي كتميل زعما معاك. صافي البنات اختي هادو هما المشتريات ديالي، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. ولا وصلتوا حتى لهنا كنقول لكم شكرا لكم بزاف، وغادي نقول لكم بسلامه عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد اكيد يكون احسن من هذا، وان شاء الله اكيد الفيديوهات الجايين البنات غادي يكونوا زوينين زوينين جايين، راكم عارفين شي هكا ديال رمضان ان شاء الله باذن الله. يعطيوني البنات شوية ديال التشجيعات اختي ديالكم، ما تبقاش اختي تنساو ليا واحد ال like باش نعرف الفيديوهات ديالي اكيد راهم تيعجبوكم. وشكرا لكم بزاف بزاف، بسلامه عليكم حتى الفيديو جاي ان شاء الله، مع السلامة.